هناك في واشنطن من يغضب لا لشيء إلا لأن المملكة العربية السعودية أحرقت كل الملفات التي كان يراهن عليها اليسار الديمقراطي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في تحولات يقرأها عليكم محمد آل سلطان. حلقتنا هذه الليلة بعنوان الدعاية الأمريكية السياسية السوداء في مقابل الملفات السعودية الدولية البيضاء. بينما تتحرك الرياض والمملكة العربية السعودية على كل الأصعدة في ورشة عمل كبرى، سواء على مستوى فتح الشراكات الاستراتيجية مع روسيا والصين وأوروبا وبريطانيا وحتى مع الإدارة الأمريكية، سواء على مستوى الملفات الإقليمية ومحاصرة المتطفلين على الإقليم أو محاولة التحدث باسم السعودية، سواء عبر مبادرة السلام في اليمن وحرق مبادرات كل المبعوثين الأمريكان والبريطانيين، أو عبر التفاوض مع إيران ووضعه في إطاره أنه في مرحلة استكشافية بينما يستبشر به الإيرانيون ويغضب من تلك التحركات تغضب الإدارة الأمريكية، بينما يتحرك السعوديون في ملفات الطاقة وأوبك بلس والطاقة الخضراء والطاقة المتجددة، بينما يتحرك السعوديون في التنويع الاقتصادي وفي تنويع مصادر الأسلحة وفي صناعة الأسلحة ونقل التكنولوجيا والصناعات وخلافه والمدن الحديثة والخدمات اللوجستية والجزر السياحية. بينما تتحرك الرياض في كل ذلك، هناك في واشنطن ومن خلال اليسار الديمقراطي من يغضب لا لشيء إلا لأن المملكة العربية السعودية أحرقت كل الملفات التي كان يراهن عليها اليسار الديمقراطي. في الحقيقة لم يبقى للإدارة الأمريكية ولليسار الديمقراطي إلا أن يردد خلال هذا الشهر الأخير 3 دعايات سلبية واسطوانات مشروخة يحاول أن يروجها. إشكالية الإدارة الأمريكية أنهم كلما راهنوا على المناخ والحياد الكربوني وجدوا المملكة العربية السعودية قبلهم، كلما راهنوا على الطاقة والطاقة الهيدروكربونية وجدوا المملكة العربية السعودية وأوبك بلس وتحالفاتها هي من تديرها قبلهم، كلما راهنوا على كورونا وعلى العمل الدولي لمكافحة الوباء وجدوا المملكة العربية السعودية في قمة ال20 أيضا موجودة. فبالتالي لم يبقى لهذا اليسار سوى ملفات يلوكونها. في البدء تكلموا عن وثائق، يعني طبعا كثير الدعايات السلبية السوداء منذ تولي إدارة جو بايدن، وهي امتداد لمرحلة أوباما، والسعوديون لديهم خبرة في التعامل مع هذه الملفات وإيقافها عند حدها ولله الحمد، ومخلفات الربيع العربي وخلافه. لكن في الشهر الأخير سمعنا برضو تتردد اسطوانة وثائق 11 سبتمبر والسعودية من 20 عام، وهي تقول إذا كان هناك لديكم شيء فأخرجوه. ثم وصلنا إلى أنه الرئيس جو بايدن في قناة CNN، وهو على فكرة يعني نادرا ما يظهر في المؤتمرات الإعلامية، لكن يلقي باللائمة على المملكة العربية السعودية، يحاول أن يلقي بمشاكله في أسعار الوقود للمواطن الأمريكي على المملكة العربية السعودية، ويقول أنه الموضوع بيد السعودية وبيد المملكة العربية السعودية. طبعا هذا غير صحيح. رد عليه وزير الطاقة مثلا وقال انه بامكانكم انكم ما تصدروا 11 مليون برميل اللي تصدروها برا وتضخوها في الاخر، اضافة الى ان الرئيس بايدن من اول قرار اتخذه
كان إيقاف منصات الحفر في النفط الصخري، وهذا ينتقد عليه الأمريكان. فحكاية رمي المشاكل، صحيح أن المملكة العربية السعودية يعني تكاد تكون قائدة الطاقة سابقا وحاليا، وتسعى لأن تكون كذلك في المستقبل، سواء الطاقة المتجددة أو الطاقة الهيدروكربونية من نفط وغاز. لكن ما لم أتوقعه في الدعايات السلبية الأمريكية أنه يصل مستوى اليسار الديمقراطي والاستخبارات الأمريكية إلى محاولة الدفع بالهارب والخائن والفاسد والسارق سعد الجبري، وهو مطلوب من السلطات في المملكة العربية السعودية نظير أموال سرقها. وللأمانة يعني يبدو لي أنه كان هناك رغبتين، رغبة من الإدارة الأمريكية لمحاولة يعني إحداث ما يسمى بالدعاية السوداء، لعل وعسى أن هذا يعني يشوه سمعة المملكة العربية السعودية من جهة، ويشوه سمعة قادتها من جهة، وبالتالي يحاول أن يحيد آراءها، أو في نفس الوقت يجعل من المملكة العربية السعودية تأخذ خط مغاير للخط التي تعمل عليه. السعوديون يتعاملون يعني مع الترهات كترهات، ولكنهم يتعاملون بالملفات الدولية كملفات دولية في العلاقات الدولية، من طاقة، من استثمار، من أسلحة، من صناعة، وكل الممارسات التي تحدث معهم لا يلقون لها بالا، لأن لديهم البديل ولأن لديهم التنوع. يعني تسحب بطارية بطاريتين، السعودية عندها أعداد كبيرة من أسلحة الدفاع الجوي، وعندها تعاقدات، وعندها صناعة، وعندها كذا، ولم يكن هناك دفاع جوي في العالم يسقط 1370 صاروخ. عموما هذا ما هو موضوعنا. موضوعنا إنهم وصل الموضوع إلى الدفع بالهارب سعد الجبري، الهارب الخائن سعد الجبري، وهذا حقيقة توافقت فيه رغبتان، مثل ما قلنا، رغبة شيطنة السعودية وقيادتها، والثانية رغبة عند سعد الجبري في أنه يهرب بالأموال ويهرب من القضايا التي تحاصره في كل مكان، والتي بسببها جمدت المحاكم الكندية والمالطية والأمريكية، يعني جمدت حساباته وثرواته هناك حتى يفصح عن المصادر. طبعا في قضايا تدور هناك، وفي إيقاف من الإدارة الاستخبارات الأمريكية بحجة أنه هناك ملفات، ولكن القضايا يعني تأخذ مجراها. عموما سعد الجبري كان بيدق وأداة من ضمن الأدوات والكروت الساذجة التي يستخدمها اليسار في موضوع حقوق الإنسان وموضوع الكذا. وعندما أقول أنه كان الاختيار سيء لأنها اختارت رجل خائن، فنحن نعني ما نقول. يعني أنا أتكلم عندما أقول خائن وفاسد وسارق، فلا ألقي التهم جزافا. هذا الرجل خائن باعترافه. هو قدم في أغسطس 2020 دعوة يقول فيها إنه عميل مخلص للاستخبارات الأمريكية، وفي ذات الوقت هذا العميل المخلص للاستخبارات الأمريكية دلل عليه برنامج 60 دقيقة الذي بث ليلة البارحة، وذكر يعني برعاية عملاء الاستخبارات الأمريكية كانوا حاضرين للقاء. يعني كانت دراما وفيلم يحاول رسمه المخرج الأمريكي ويلقن هذا الخائن ما يريد. لكن هو باعترافه أنه عميل الاستخبارات، لكن أيضا كان هناك اعتراف من جون برينان أنه هذا الرجل دلالة على خيانته، وباعتراف رئيس الاستخبارات الأمريكية في المدافعات والمرافعات والتحقيقات جون برينان يقول أنه أفشى إليه المكالمة التي جرت بين سمو ولي العهد والرئيس الروسي بوتين. هذا عندما نقول أنه خائن، هذا خائن فعلا، وهي أسفل تهمة
ممكن أن يتعرض لها إنسان، وممكن أن يشوه بها إنسان عائلته وأبنائه من بعده وأجياله من بعده. أما كلمة سارق، فسارق فعلا الرجل أخذ 11 مليار، أكثر من 11 مليار دولار، وأنشأ شركات وهمية، وأتى ببدل وأسلحة وأجهزة بعشر قيمتها، وحسبها على الدولة وعلى الحكومة ب10 و20 ضعف. هذا الرجل أنشأ شركات زي سكب وألفا، وشركات في الطيران، وشركات في العقار، وفي الاستثمار العقاري، وفي المقاولات، وفي الأخير الحسابات تتحول إلى رصيده ورصيد زوجته وأبنائه وعائلته وأصهاره، وبمئات الملايين، يعني كل دفعة يعني 30 مليون، 300 مليون، 100 مليون، رسالة واتساب 100 مليون، يتكلم أخذنا طيارات، أخذنا مدري فين، أخذنا كذا. يعني مع الأسف كان مال سايب، وكان هذا الخائن يتعامل فيه بسرقة وبلؤم، ولأجل حجز نفوذ له كعميل استخباراتي أمريكي من الدرجة الأولى. خان القسم وحنث بالقسم، وهذا يكفي. طبعا هذه السرقات الحكومة السعودية عندما اكتشفتها مباشرة وجهت له قضايا لملاحقته، وهو الآن يعني يعاني من الملاحقة القضائية في كل مكان، علما أنه حصل على الجنسية المالطية وهو على رأس العمل، وهذا يعد بمثابة خيانة أيضا للولاية التي تسنمها ولفترة قصيرة، يعني وتم اكتشافه بأكثر مما يتوقع. للأمانة الرجل كان عنده الحس اللي يخليه يتوقع أنه في يوم ما سوف يكشف، وبالتالي هذه الأصول التي يضعها في أمريكا وفي كندا وفي تركيا وفي مالطا، وتعامله مع صديقه هاكان رئيس الاستخبارات التركي، وتهريبه الذي تم أيضا، كل هذه الأمور يعني تجعل أن الرجل يعني كان لديه حس أنه سوف يكشف. أما حكاية الفساد والكذا، نعم هو رجل فاسد كان يبتز الدولة والمجتمع بموضوع الإرهاب، بينما هو من كان يتعامل مع الإرهاب ويدجنه بنفس الطريقة التي تستخدمها الاستخبارات الأمريكية مع داعش ومع الميليشيات الشيعية ومع الكذا. بل إنه إحنا وصلنا في مرحلة في المملكة العربية السعودية إلى إنه كنا نخاف إنه ندخل المساجد، بل إنه حاول إحداث فتنة ما بين السنة والشيعة في المملكة العربية السعودية، بل إنه يحاول لأن حتى يحصل على أموال ويجني هذه الأموال. فعندما نقول فاسد وخائن وسارق فنحن لا نفتئت على ذلك، وهناك قضايا تدور حوله، وهو يحظى حاليا بحمايات معينة، ولكن أمواله في كثير خصوصا في كندا وفي مالطا تم تجميدها لإعادتها. طيب أنا للأمانة ما أبغى أتكلم على موضوع العلاقات السعودية الأمريكية، لأني ناقشته في أكثر من حلقة وتكلمنا فيها يعني عن موضوع العلاقات السعودية الأمريكية. المهم عندي اللي أنا مطمن له إنه هذه الدعايات السوداء دليل إفلاس، والمملكة العربية السعودية تحلق للأمام دائما من فضل الله عز وجل، ولا تهتز بهذه الدعايات السلبية. لكن لأنه هذا اليسار مع جماعة الإخوان مع أعداء المملكة العربية السعودية مهنتهم الحقيقية تلقف الأكاذيب وترويجها، فأنا مضطر حقيقة أن أخالف منهج تحولات في الحديث عن القضايا اللي تحدث فيها تحول. وسوف أناقش اللقاء الذي تم مع سعد الجبري. اللقاء الذي تم مع سعد الجبري
يعني لقاء هو لقاء وجهته الاستخبارات الأمريكية وقالوا له نبغى منك شغلتين، واحدة تساعدنا في أنه يتعاطف الرأي العام الأمريكي والإدارات الأمريكية وإدارة الهجرة والقضاء الأمريكي، لازم من ناحية عاطفة تسويها على أساس إحنا نقدر نساعدك. والحاجة الثانية اللي هو محاولة شيطنة سمو ولي العهد الأمير محمد بن سلمان. وعندي حلقة سابقة لماذا يستهدفون الأمير محمد بن سلمان. هذا الرجل يعني يتم يعني محاولة شيطنته من الإدارة الأمريكية ومن الغرب ومن اليسار ومن داعش ومن الحشد الشعبي ومن كذا، لأنه إيه، شوف أنت تبغى تعرف نجاح القائد، شوف مين أعداؤه، فإذا رأيت أعداؤه عرفت من هو. عموما فهو اشتغل على حكاية التعاطف وحكاية التشويه. أنا أرجع لكم لموضوع التعاطف الذي حاول أن يبديه. هذا الرجل لم يقل أسرارا، إنما قال أكاذيب، وسوف أعرض لكم بعضا من هذه الأكاذيب التي قالها قبل أن يتلقفها البعض ويبدأ يحاول أن يخلق منها كرة الثلج. وهذه للأمانة مهر فيها اليسار والأخوان والحسابات المعادية التي تعمل ليل نهار. يعني لو فيه 70,000 شخص يخرج، بينما يخرج سعودي واحد ويقول كلمة بس في شارع في واشنطن، تشوف الإعلام اليسار كيف يتحرك. طيب، أول شيء قال ردد كلمة أطفالي. شوف، هذا في موضوع الاستعطاف، احنا قلنا ردد كلمة أطفال أطفال أطفالي المعتقلين وأطفالي وأطفالي وأطفالي، وأدخل فكرة أنه المملكة العربية السعودية تعتقل أطفال الرجل لأنها لها خلاف مع هذا الرجل أو لها قضية مع هذا الرجل. في الحقيقة المملكة العربية السعودية بلد قانون وبلد شريعة، ولا تزر وازرة وزر أخرى، هذا مبدأ. لكن ما لم يقله، يعني في ضوء هذا الاستعطاف، ما لم يقله سعد الجبري أن هؤلاء لم يكونوا أطفالا، أن أبناءه لم يكونوا أطفالا. أولا عمر واحد فيهم أو 22 و24، هذا أولا، فهم بالغين بكامل يعني بكامل الإدراك والرشد، هذا واحد. اثنين، الاعتقال الذي تم لم يكن بسبب الجبري، لم يكن بسبب أنه الجبري هرب وهم يريدون أن يمسكوا، أنهم يقبضوا على أطفاله حتى إيش؟ حتى يعود. لا، هذا موضوع آخر. هؤلاء الاثنين كانوا مطلقين إلى قبل عام، وعندما ثبت أنه عندهم أموال تم تحويلها من المبالغ التي تمت الاستفادة منها، يعني من المبالغ المختلسة من أموال الدولة، هذا واحد، غير غسيل الأموال، غير محاولة الهرب بطريقة غير نظامية، فهنا تم التحقيق معهم وصدرت عليهم أحكام. والمملكة العربية السعودية في موضوع الفساد، هذا الفساد الذي يعني أزعج، محاربة الفساد أزعجت رؤوس الفساد أمثال هؤلاء، أمثال سعد الجبري، إلى درجة يعني شخص عليه مختلس أموال أو يودع في حسابه أموال ويحاول أن يستفيد منها ويهرب. ليه؟ يعني ما في قانون، ما في نظام، فبالتالي تم اعتقال هؤلاء، هذا من جهة، وتم الحكم عليهم. وهذا يحدث مع يعني أسبوعيا في قضايا الفساد وغسيل الأموال، نزاهة تعلن عن عشرات القضايا، بعضها بسبب رخصة، بعضها أمراء من آل سعود بسبب مبلغ 80,000، فما بالك بمبالغ بملايين ومئات ومليارات الريالات. الشيء الثاني قالوا له دمع، يعني ضع دموع، وهذه من الحيل النفسية التي يستخدمها المجرمون في يعني أثناء التحقيق، الاستعطاف. طبعا الكلام كله موجه للرأي العام الأمريكي، هو يعني رجل يتسول أنه يحصل على
يعني لجوء أو كذا أو شيء من وحماية من الإدارة الأمريكية. الحاجة الثالثة محاولة أنه يقول أنه يعني بيرجع له العميل الاستخبارات الموجود، بيقول أنه أنقذ الأمريكان من أكثر من عملية، وضرب مثال بعملية الطوابع والكذا. وطبعا الطوابع نعم، والخرطوشات الطباعة اللي كانت سوف تلقى وكذا وما أدري فين. طبعا هذه جاءت من اليمن، من القاعدة الكذا ما أدري فين. شوف أجهزة الاستخبارات، سعد الجبري لم يكن سوبرمان، ولم يكن له علاقة أصلا مباشرة في خط الاستخبارات السعودي. يعني هو رجل له علاقة بالأمن الداخلي وبكذا، لكن هو يحاول أنه يلمع نفسه والإدارة الأمريكية لأنه عميلة تحاول أنه تلمعه أنه أنقذ عشرات وآلاف الأمريكان. وفي الحقيقة أنه المعلومات الاستخباراتية بتتبادلها الأجهزة، سواء من روسيا، من الصين، من أمريكا، من مصر، من فرنسا، من بريطانيا، في وفق تعاون استخباراتي لملاحقة الإرهاب والجريمة والمافيا الدولية، وهذا أمر معروف يعني. فبالتالي حتى الحديث عن السرقة يعني كان عجيب يعني وكان إجابة ساذجة. يعني يقول أنا لم أسرق لأنه، بعدين يقول هذه إعطيات، وبعدين يتناقض مع نفسه يقول كانت يعني في ذلك الوقت يعني مبررة. لم تكن السرقة في نظام المملكة العربية السعودية، ولا في نظام الشريعة، ولا في نظام الإسلام، ولا في أي قانون في الدنيا مبررة أبدا، أو غير مجرمة أبدا. أما في حكاية محاولة الشيطنة، هذا يتسق أيضا مع اليسار الديمقراطي ومع الاستخبارات الأمريكية ودوائر الاستخبارات اللي بتحاول أنها تشيطن المملكة العربية السعودية وملكها وولي عهدها وقادتها، رغبة في كبح جماح المملكة العربية السعودية، أو ما يسمونه بإعادة ضبط المملكة العربية السعودية حتى تسير وفق الخط الذين هم يتخيلونه. والخط اللي هم يتخيلوه اللي هو وقفت المملكة العربية السعودية ضده من أيام الربيع العربي ومن أيام سابقة إلى أيامنا هذه. فهو يقول يعني مثلا يقول عن وهذه يحتفلون فيها، أنا متأكد أنهم سوف أنه هذا رجل خطير جدا، يتكلم على سمو ولي العهد. طبعا هو يتكلم ليس بلسانه، هو يتكلم بلسان اليسار الديمقراطي والإدارة الأمريكية. هو قضية أنه يحاول أنه ينجو بالأموال التي سرقها فقط لا غير، ولأنه عميل وخائن وكاذب وسارق وكذا، فهو يقول هذا رجل خطير جدا على العالم وعلى شعبه. وأنا أتفق من جهة أنه رجل خطير جدا، هو رجل خطير جدا، لكنه على الفاسدين، على الإرهابيين، على الإرهاب اللي انتهى من المملكة العربية السعودية بعد ما رحت يا سعد الجبري أنت وأمثالك. نعم هو خطير جدا، هو خطير أنه المملكة العربية السعودية لا تصبح معتمدة على مصدر واحد في الدخل وهو النفط. هو خطير لأنه ينوع اقتصاد بلده، لأنه ينوع استثماراته، لأنه ينوع شراكات بلده الاستراتيجية، لأنه يريد مستقبل عزيز لهذه الدولة ولهذا الشعب ولهذا البلد. هو خطير لأنه يضع خطط ويضع أهداف ويحققها. ويقول أيضا في محاولة الشيطنة وفي محاولة يعني الاستهداف الأمريكية لسمو ولي العهد. طبعا هو يلقن بالكلام، عميل الاستخبارات موجود معه، يعني هو حتى ما حضر وجه الوجه مع المذيع، لا كان في دائرة للاستخبارات، عملاء الاستخبارات يعني يديرون الرواية كما يريدون. هو يقول أيضا أنه في أشياء يعني حالمة، يعني يتكلم على أنه حالم وغير واقعي. نعم المملكة العربية السعودية وقيادتها وسمو ولي العهد رجل طموح وحالم ويحقق أحلامه بهذا الشعب النبيل وبهذه القدرات والموارد التي تتمتع بها المملكة العربية السعودية. من حقنا أن نحلم، ومن حق أي سعودي أن يحلم، ونريد من سمو الأمير محمد بن سلمان ونريد من سمو ولي العهد أن يحلم.
وأن يكون لدينا طموح، حتى لو حققنا نصف طموحاتنا وأحلامنا ساعتها إحنا حنكون في المقدمة. الأحلام لا تليق بالخائنين من أمثالك. ثم يفتئت مرة أخرى بكذبة يعني عجيبة جدا، يحاول فيها أنه يشوه العائلة المالكة وكأنها عائلة يعني تدور فيها الأمور بطريقة يعني حتى لا يحمى لا فيها ملك ولا أمير ولا ولي عهد ولا كذا. فهو يتحدث عن كذبة كبيرة جدا تتكلم عن محاولة اغتيال الملك عبد الله في عام 2014، ويتناسى أنه في عام 2014 الملك عبد الله يقدم قراءة للمستقبل وشهادة للتاريخ في حق سمو ولي العهد. هذه شأن يخص السعوديين، ما يخص الإدارة الأمريكية اللي لقنت أمثالك ولقنتك بما تقول. ثم يتكلم أنه أنا مخيف. والله شكل سعد الجبري كمسؤول، أنا ما رأيت مسؤول على وجه الأرض يعني بهذا الشكل وبهذا الضعف وبهذا الخنوع ولا أتمناه لأي مواطن سعودي مهما عمل، لا أتمناه أن يظهر بهذه الصورة، ولا مواطن عربي ولا مسلم. لكن هو يقول إنه أنا عندي معلومات. إحنا لحد الحين ما شفنا الأكاذيب، إحنا معلوماتك لك. ولو كنت من السلطات السعودية والله ما أطلبه، أقول له هات الفلوس. أول حاجة هات الأموال 11 مليار ونصف دولار اللي أنت أخذتها واللي حولتها لأسماء أقاربك وصهرك وأسرتك وأرحامك وأصدقائك. هات الفلوس هذه وبين مصادر ثروتك من فين. إذا كنت نظيف بين، مثل ما تطالبك المحاكم الكندية والأمريكية والمالطية حتطالبك بهذه الشغلات، ولا ما كان جمدت عقاراتك وأموالك. أما أنت فكل المعلومات اللي عندك حطها في أذن، يعني أنت معروف أنك قد أعطيتها للاستخبارات الأمريكية، لكن لا يمنع أنك تحطها في إذن حتى الإدارة الأمريكية والرئيس الأمريكي. هذه المعلومات لا تعنينا بشيء ولا تضرنا، لأن السعودية تشتغل على ملفات دولية كبرى. قلنا لكم في الطاقة، في الشراكات، في التنوع، في الاستثمارات. هذه السواليف وهذه الحكاوي حطها في إذن من تريد منه أن يعطيك تأشيرة في دائرة الهجرة، لعله يعني ينتشل مصير محتوم لكل خائن. يعني يوفر لك شقة، يوفر لك غرفة، يوفر لك كذا، يوفر لك ما أدري فين. هذا اللي أنت يعني وصل طموحك إليه. بقي نقطة، هو تكلم يقول إنه السلطات السعودية تسعى إلى اغتيالي، ويحدد يعني يقول إن السلطات السعودية تسعى إلى اغتيالي وتسعى إلى كذا وتسعى إلى ما أدري فين، وإنه كان في كذا، وإنه هذا الرجل وإنه لن يتوقفوا حتى يتم اغتيالي أو شيء. شوف يا سعد الجبري، وأنت رجل اشتغلت في الأمن والاستخبارات والقضايا الأمنية والعلاقات الأمنية ما بين الدول، أنت تعرف أنه الخونة والعملاء، مصير الخونة والعملاء عبر التاريخ إلى يومنا هذا، يعني حتى من أيام ابن العلقمي ومن الحرب العالمية الأولى والثانية، الإنجليز اللي كانوا يجون عند الألمان، أو الألمان اللي كانوا عند الحلفاء يجون كعملاء. نسأل الله عز وجل أن يحفظ قيادتنا وأن يحفظ هذه البلاد. إذا عجبكم المقطع لايك وسبسكرايب، وأرجو من الجميع أنه يناقش هذا الموضوع في الملاحظات. أنا أقرأ كل ملاحظاتكم وتعليقاتكم، وانشروا فيما بينكم، وإلى لقاء آخر.